السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في لو توتو هذا تاع اليوم. راح نتيستيو بور فو اون اكسكلوزيفيتي لو موديم 4G تاع جيزي. تبعوا معايا. نبداو ديريكتومون بلو موديم ونشوفوا واش فيه كامل داخل. دونك هذا سي لو موديم كيما راكم تشوفوا. فيه كاع لي زانفورماسيون من اللور، كود واي فاي اي ميم لو كود بور ياكسيدي او بارامتر. من بعد نشوفوها اون ديتاي. دونك نكملو نشوفو واش كاين داخل لو بوتي. عندك لو شارجور تاعو اي لو كابل يو اس بي باش تقدر تكونيكتي به ديريكتومون. هذا يفو سافوار بلي لو موديم هذا تقدر تشارجيه كيما تحب وتديه باش تستعملو في نيمبورط كال اندروا. عندك تاني لو بتي ليفري تاعو اللي يجي معاه، كاين بالفرونسي وكاين بالعربيه. فوالا هذه لا بروميير ايتاب. دوكا اون فا باسي ا لوتيليزاسيون دو موديم. من بعد ما شفنا واش فيه لو بوتي تاع لو موديم، دوكا غنديكوفريو كيفاش نستعملوه. كيما راكم تشوفوا لو موديم هذايا اون فيه لهنا في لافون وين يافيشي لك لا باتري، لو ريزو، لي اس ام اس اي ميم بلي راه يبارطاجي في الوي في. عندك لهنايا لو بور ميكرو يو اس بي وين تقدر تريشارجيه ولا تكونيكتيه اون طون كو موديم يو اس بي ديريكتومون. هذه من بعد نشوفوا هاد ليطاب. من لافون هنا عندك لو بوطون اون اوف، لو بوطون دبليو بي اس، وهنا لومبلاسمون تاع لا سيم اللي غنشوفوا كيفاش نستاليوها. دونك سي تري فاسيل كيما راكم تشوفوا. سي اون سيم كبيره، سي با لا ميكرو سيم ولا. الانستالاسيون تاعها ما عليك غير ديرها لهنايا. يفو سافوار بلي لازم ان بتي كليك، تسمع ان بتي كليك برك باش تعرف بلي لا بوس راهي انستالي. فوالا دايوغ سي لا ميم شوز باش نحيها. سي تري فاسيل ا يوتيليزي يعني فرانشمون. دوكا نشعلوا لو موديم. فوالا دوك هنا فوالا هادو هما اللي كيما هنا راه يطافيشي لا باتري. دونك ابري سا راح نشوفوا ليطاب كيفاش تكونيكتيه اون واي فاي. من بعد ما نكونوا شعلنا لو موديم واي فاي راح يديتيكتيه ديريكتومون لو بي سي كيما راكم تشوفوا لهنايا. سي جيزي 4G. نكليكيو عليه، يبا نو دوموندي بيان سور ان مود باس بور سو كونيكتي. لو مود باس هذا راح تلقاوه ديريكتومون في لو دو تاع لو موديم كيما راكم تشوفوا لهنايا. هاوليك واي فاي كي، هاوليك هذا اللي لازم تدخلوه لهنايا. ديك فو كونيكتي من بعد تقدروا تبدلوه كيما تحبوا اون ياكسيدون في لادريس اللي مكتوبه لهنايا 192.168.0.1 ولا ديريكتومون سور لو سيت تاع جيزي تاع 4G. دونك لهنا راح ندخلوا لو مود باس باش تشوفوا comment ça marche. Donc c'est le 25.9.0.28.09. Voilà, maintenant il est connecté كما راكم تشوفوا لهنايا على 4G de Jazzy. هذه c'est la première étape تاع la connexion بالوي في. بعد ما نكونوا كونيكتينا للموديم واي فاي تاعنا ندخلوا لادريس اللي قالنا عليها بوغ الي لو كونفيغوري كيما نحبوا. دونك لادريس راهي كيما هنايا راكم تشوفوا الي افيشي هنايا ديريكتومون في الموديم 192.168.0.1. دونك 192.168.0.1. ديك ندخلوا لهنايا راح يدوموندي لنا لو مود باس تاع لو موديم جيزي اللي راهو بيان سور افيشي عندنا لهنايا. راهو بون لو مود باس سي ادمين اللي تري فاسيل. تقدروا من بعد تو سويت ابري تبدلوه في لي بارامتر. دوك نوريكم كيفاش. دونك هذه الانترفاس اللي حتكون عندكم جوست ما تدخلوا للموديم تاع جيزي. كيما كنشوفوا في الانترفاس هذه كاين اكاي، انفورماسيون، لي اس ام اس باش تجي لي اس ام اس تاعك، لو ريبرتوار تاعك، لو كونت تاعك اي لي بارامتر. دونك لهنا في هاد لا بارتي اللي تقدروا تبدلوا لو مود باس تاع الوي في تاعكم والمود باس بور اكسيدي او موديم. كيما راكم تشوفوا لهنايا كاين بليزيور لونغ تقدروا تستعملوا لو فرونسي، العرب ولا لونغلي. وهنايا تافيشا كلش، لا باتري، لا بوس تاعك، لو وي في، لا بار تاع الريزو، ال تي او جيزي. هنا النيميرو دو تليفون، لا دوري تاع لا كونيكسيون تاعك، ولا هنا ليشانج دو ديبي دو كونيكسيون دو باكي يعني. دونك لهنا في لي بارامتر كيما راكم تشوفوا تقدروا تروحوا بارامتر وي في وين تقدروا تبدلوا الاسم تاع لو موديم تاعكم، ولا هنا تبدلوا لو مود باس تاعكم. pour changer le mot de passe يعني pour accéder الموديم 4G لهنا عندكم هنايا هاد لي زانفورماسيون دخلوهم لهنايا. تبدل enfin le mot de passe actuel c'est admin، دخلوا لهنايا ومن بعد تبدل لو مود باس تاعك لهنا وتكونفيرمي. فوالا عندك طريقه ثانيه تدخل لو كونت تاعك pour le gérer.
بوغ سا زعما حبيت دير اون سوسكريبسيون اون اوفر 4G ولا تدخل لهنايا وتكتب كوم سور لو تيليفون تاعك. اكزومبل نديرو ايطوال 707 دياز. تقدروا فوالا هنايا وزالي شوازيغ اون دي زوفر هكذايا وين تقدروا تكونيكتيو وتشرو ان فورفي 4G. on va pas répondre pour cette fois-ci mais نتوما تخيروا من بعد لو فورفي تاعكم ولا ما نسيو ميم كونسلتي لو فورفي تاعنا ايطوال 710 دياز. فوالا هنايا تقدروا فوالا كيما قلت لكم تقدروا تشريو تماك و الوغ عندك لهنا ديريكتومون اون كليكون سور نو زوفر انترنت تخرج لك كاع لي زوفر اللي كاين تاع جيزي وما عليك غير تخير. ابري افوار فو سا روحوا دوكا نشوفوا كيفاش نقدروا نكونيكتيو بالكابل يو اس بي. بعد ما شفنا كيفاش نستعملوه ان طونك موديم ويفي كيما شفتوا حاجه فريمون سهله يوتيليزي. دوكا حنشوفوا كيفاش نستعملوه بالكابل يو اس بي ويولي موديم يو اس بي. سي فريمون تري فاسيل تانية، ما عليك غير تبرونشي لو موديم بالكابل يو اس بي اللي جا معاه ديريكتومون لهنايا، من بعد تريليه مع لو بي سي. كاينه حاجه دوك لو بي سي غادي ديتيكتيه راح يدوموندي لك تانستالي ليكزيكوتابل تاعو qui va s'installer en quelques secondes برك. انت ما عليك ما دير يعني غير تبع الانستالاسيون. فوالا دوك il va s'installer ليكون راح تخرج لهنايا ديك سي في. دوك هو وحده يافيشي لك لا فينيتر باش تروح تجيري لو موديم 4G تاعك. فوالا هذه الانترفاس شفناها مقبله. لو مود باس سي لو ميم بيسك ما بدلناهش، il est affiché لو دو تاع لو موديم اللي هو ادمين. سي ان مود باس باغ ديفو اللي قلت لك مقبله تقدر تبدلو. فوالا هذه هي الانترفاس اللي تخرج لنا. كاينه حاجه مقبله ما شفناهاش في لي بارامتر، راح تقدروا تموديفيو يعني لو ريزو تاعكم تبدلوه كيما تحبوا. يعني بارامتر ريزو فوالا تقدروا ترجعوه دو مانويل اوتوماتيك باش ما يتكونيكتاش وحده لو موديم، وتقدر ثاني تباسكولي اونتر لي ريزو هنايا كيما راكم تشوفوا دو 4G à 3G تقدر تحطوه على 3G بارك ولا. عندكم تاني في لي بارامتر تاعو تقدروا تخيروا شحال من انسان يقدر يكونيكتي في هذا الموديم. هو يبو الي جوسكا 10 ومن بعد نتوما تخيروا عندكم من 1 حتى ل 10 نتوما شوفوا. فوالا ان شاء الله هذا التوتو يكون عجبكم باش ورينا لكم كيفاش تستعملوا لو موديم 4G تاع جيزي. كيما شفتوا من الاول للاخر سي سوبر فاسيل. فوالا ما بقى لي غير نقول لكم يعطيكم الصحه يا تري بيانتو افيك ان اوتر توتو. سلام.